السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. جيت اليوم نشارك معكم فيديو من الدار ديالي، من الكوزينة ديالي ان شاء الله باذن الله. يلا جيت خوتي راه 8 دابا من الصباح، من 8 الصباح حتى لدابا اليوم ان شاء الله الحد خدمنا النهار كامل. يلا جيت اشنو تشهيت؟ تشهيت واحد الحاجة كتحمقني ديال الناس القدام، اللي غيعرفها غيعرفها، راه فايته دايرة معكم وغنشارك معكم اليوم ان شاء الله. غندير بركوكش، بركوكش اللي كيدير بالسميده وغنفتلو بالطحين بالفرصه. كاين الناس كتفتلو بالقمح، انا بغيت نفتلو بالفرصه، كيعجبني بالفرصه صراحة تقال. واخا السكريات طالع، انا عندي السكر طالع هاد الايامات، ما شكيت عليكم، شربت ما تملموش المش عطية عطيتي مثلا. المهم ما شكيت عليكم، شربت هاد الايامات السلمية بزاف، كنشربها الصباح والعشيه، طلعت لي السكر. انا نقول لكم علاش، هي السلمية كتهبط السكر وكتهدن وكت زوينة صراحة تقال. غير هو الناس اللي كيشربوا الدواء ما يمكنش يشربوا معاها، ما يمكنش يشربوا السلمية. الناس اللي كتشرب الدواء ما تشرب السلمية. انا هذه يومين لقيت الغرامات طالعين علين 2 غرام، هذه صعيبة ومهدنه، ما كتجيني حتى اعراض ما كتجيني. ملي جات عندي واحد الاخت مولفه كتجي عندي ديما، جات عندي اليوم قلت لها راه السكر طالع، واش كاين واش كاين؟ قلت لها شربي السلمية، السلمية راه زوينة. ملي جينا نشوفو مشات تقرا على السلمية، رجعت عندي تتجري، قالت لي رشيده واش كتشربي الدواء؟ قلت لها اه. جيتي قالت لي واش كتشربي الدواء؟ قلت لها اه. قالت لي لا لا كتشربي الدواء ما تشربي السلمية. صافي دابا انا حيدتها خوتي، ما غنشربهاش لان كنشرب الدواء مرة مرة رشقت لي عليها غنشربها، لان طلعت لي السكر صراحة تقال. هنا خوتي عندي الكاميله فين غنطيب، وعندي الماء اللي كيطيب، وعندي نيدو، نيدو غنطيبو بنيدو. جيب لي يطرو ديال الحليب، حنا حتى حاجة في الثلاجة ما عندناش، حتى حاجة ما عندنا في الثلاجة. هنا غنبدا بالسميده ديال الكسكسو، بسم الله. كاين شوية بغيتي انت الكوكش ياك؟ كيعجبني صراحة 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 صراحة. المعارك كلشي موسخ، كلشي كيجبدو يحطو يجبدو يحطو يجبدو يحطو، عمرو معمرين سميتو. Dopo la riempiamo e la attacchiamo. meglio خاص نوره تجي مسكينه فاطمة بزاف عليها تجي. هنا خوتي انا غندير الطحين، غنبدا نفتل بالطحين حتى يعمر ليا هكا. حيدو حيدو من تما، حيدو كيضرك هنايا. نبدا ندير الماء. وتشهيت تا كوزينتي صراحة تقال مولفه. هنا انا خصو يكون غليظ شوية، انا ما غاديش شحال هادي ما درنا الفيديو، الدراري جاتهم بشكل. ما خصنيش نحك على يدي، خصني غير شوية بحال شكل غيولي بحال الكسكسو، غير نحربل هذا. الناس الاولين اللي باقي تيكسكس هكا، ولكن كاينين حتى الجيل هذا كاين شي وحدين تبارك الله كيعرفيهم الكوزينة. ايوا هادشي اللي كاين اخوتي. خويتي لي الطوموبيل صافي غدا غندير الصيد. مالها؟ كاين ديك الضربة اللي فيها. شوف هاد المش عطية شي حاجة. لا شي بقى فيا. لا ما يدخلش، لا ما يدخلش، عطية ماكلته. صافي هو بدا كيغلاض. كاين الناس اللي كدير بركوكش رقيق، انا كيعجبني داك البركوكش الغليظ صراحة. هذا راه غيولي بحال الكسكسو. لا لا غليظ بزاف لا. انا هنا او بدا كي Hai messo un po' di tè؟ ضروري بزاف. كاين الناس اللي كتديرو بالقمح، انا كيعجبني بالفرصه صراحة تقال. صافي هنا خوتي انايا غنبقى معاه هكا حتى مصطفى ارى التليفون وقرب ليا. انا نبقى بحال هكا حتى كيولي sì غليظ غليظ، ماشي غليظ بزاف وانما شوية مزيان هكا. شو انت قرب هنايا قرب. شتي هادي شنو هي؟ بقات ديال الطحين صافي. انا شوية غنوريكم نكمل هذا ونوريكم. انا هي الطريقة اللي كندير. هنا خوتي انا درت 2 معالق ديال الحليب نيدو، دايراه في الفريزر خوتي، ما كيخسرش ليا في الفريزر. اي حاجة حلوة ديرو في الفريزر. انا هادشي اللي شاط ليا كنديرو في الفريزر، الطحين حتى هو كنديرو في الفريزر، ملي كنبغي كنجبد. هادشي اللي كاين هنا. راه غادي نخلطو بالحليب بالماء بارد لان ما كيجيش الماء سخون في صافي. زويف ضروري الحليب ديروا ليه الماء بارد. صافي هنايا انا ندير الماء يسخن. الماء è già calda? Sì. Occhio, occhio. الماء déjà سخون. C'è anche il latte lì, se hai bisogno. Metti più latte che acqua. هنا خوتي نسد التقبه راه غيجي ال prise ديالك. دابا غتجي التقبه تتسد عاد يجي ال prise ديالك جديدة شريناها من امازون. دابا انا هنا غنطيبو في الحليب نيدو وغنزيد معاه لتر. اه وغنزيد معاه هاد الحليب هذا. هو خصو يتحيد هادشي مازال، لا مازال. صافي غنخلي هذا تيسخن وغادي نرمي هاد الشيء اللي درت هنا. ها هو والله عرفتي كيولى زوين. شوية ديال السميده 100 ريال، بحال دابا جبت نص كيلو 100 ريال. ماما لا حيده حيده دير عليها باش نديرهم، نزيد عليها هادو ونديرهم في سميتو. ال burro l'hai preso? Sì sì. هنا خوتي كي تيفيض تيفيض. هذا حليب كامل؟ لا فيه الماء والحليب نيدو والحليب. وغندير ندير الملحة ثاني، الملحة الملحة اللي ما عنديش وما جبتهاش. شتي راهي راهي الملحة dov'è؟ الملحة ما جبناها كنشريهاش حقاش كنتقداني نهائيا. Apri quello grande così te lo metti nella mano. Sì. Brava così. واللي بغى راه يزيد. E non esagerare. Sì sì giusto. Poco così. انا عارفه اش كندير. خص تيفيض زكا وكون بلا يدين فيه الحركات. بحال اليوم جات عندي واحد الاخت وياك متبعاني صراحة تقال، وتبارك الله البنيته عندها ما شاء الله تبارك الله زويونه، يمكن حتى العين كدير هكاك، حتى العين اختي يمكن كدير هكاك. كي دخلت ديك المرة قالت لي يا اختي انا جيت عندك حيت عارفه عندك عائلة هنا، البنتي شوية شاقيه. قلت لها ما عمرك تقولي هكاك شاقيه، راه البنت اللي الولد ولا البنت الدري الصغير اللي كيتحرك راه كيكون بصحة جيدة. ملي كيكون شوفي عي حنا الا كانت السخانه كنبقاو مهدودين، والدري اللي فيه السخانه كيبقى مسكين مجبد. الدري ملي كيكون عنده حركة عنده طاقة ديال البنيته، ديك الطاقة كثيرة بزاف كتبغي تخويها. alors قلت لها خلي البنيته ترتاح مع راسها، ارتاحي مع راسك، خليها تغوت دير اللي عجبها بحال اللي في دارهم. ومسكينه بقات بقات فيا، قالت لك انا منعت بزاف البلايص ما كنمشيش ليهم على ود بنتي. لا اختي عمرك ما تقولي هكا، سيري انت وبنتك. اللي ما كيبغيش الدراري عرفية راه مريض، راه هو مريض، ماشي بنتك اللي تقولي شاقيه ولا هادي، لا شاقيه ما والو. المهم عين الموضوع جبدناه هكا على نادر. نادر شاقي بزاف، نادر طاقة. انا ما شاقيش. لا طاقة يا وليدي فك تبارك الله ما شاء الله. نتوما ملي ديروا ما تبقاوش تحركوا كي كيولي حريره. ال burro dov'è? In frigo? ال burro انا غادي برجت غير القياس صافي. هنا غادي نبدا انا غير هاكا، ما نبداش نحرك باش ما يتحرحرش. صافي خليه هكا، ولكن ما تحركوش بزاف. انا ما حركتوش، ما قصتوش كاع. Cos'è che fa sto rumore? Ah, l'acqua lì dietro, ok. انا وجدت صافي. هنا نخليه يطيب مزيان حتى يشرب هاد عاد نزيد الحليب يجي واعر. هنا خوتي غندير ليه شوية الزبدة، حيت ملي غادي نبغي نحط كلشي غيزيد الزبدة. اللهم نخلي لهم هكا زبيده هكا. Hai messo un po' di burro lì? هنا انا غنزيدو الحليب، هو تيبغي الحليب، تخافوش منه، ما تخافوش من الحليب تزيدو، ولكن راه اكله صحية. انا كيعجبني غير انا ما غلطتوش، ما من الاحسن. دابا هذا نخليه حتى بحال قلتي درتي السميده بالحليب، ولكن هذه مفتوله كيجي واعر خوتي. قرب لي هنا، جيب الفيديو مصطفى. Sì. ها انت شتي، شوف شتي كي كيجي، شتي غليظ، شي غليظ شي رقيق، وانا ما ماشي، ولكن اخوتي راه واعر، جربوه وغتشوفوا. يعني نتوما السميده ما ما تحربلوهاش بزاف، غليظة، ما تمعسوش السميده بزاف. السميده غير ديروا لها غير هاكا، غير بحال كتلعبوا بها وصافي، باش ما تعجنش ولا تجي رقيقه. المهم انايا اللي شرحته راه هو هذا. Ecco, il surufan. Infatti il surufan. Ah, il rullo? لا شي نهار نجبدو تيجي البريز ونصايب وما نكديو. وفين هي؟ وفينك يا الحبيبة المغرفه؟ فينك يا اختي؟ يا المغرفه، يا المغرفه، حتى حاجة ما بقات عندي. يميات يما يما يما. اجي المغرفه هزيتو هدرتو بها شي حاجة. مغرفه مغرفه اخر مغرفه استعملنا البلوله، البلبوله البلبوله. هادو راه عاد شريتهم من سلا خوتي، ديك النهار كانوا تمشاو ليا دو كلهم، كانت عطاتهم ليا بريتي هوم، ساعة ما بقاتش مسكينه، جات عندي. هادشي assorti، شو assorti assorti صافي. حيد هذيك، عندك تبقى تقاطر، سير على فوق ياك. هنا خوتي انا انتهيت. دابا شنو غندير؟ انتهيت انتهيت زعما ساليت. ما كتعرفيش، ما كتلقاش انتهيت. شنو كيقول؟ انهيت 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 زعما انت انتهيت يا راه ساليت. ساليت انتهيت. هنا خوتي الكوكش هكا كيديروا لي في القصريه. يا اختي يا اختي، هادي خصك تخوي فيها الماء مادموزيل. OK هادي سالي، غتخوي لي فيها الماء وتغسليها، ما تبقاش ليا تجي فاطمة، نقولها لك. الله اكبر. واو الوي خوتي ثقوا بيا، اقسم بالله الا زوين. ولا زدتو جبلي كملتو اللي بقى عندي. الجبلي ما بقاش جبلي، ما تنطقش بقى جبلي. ويلي شوف. لا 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 اله الا الله محمد رسول الله. بنين ولكن سخون. بريتي شوية الماكلة سخونة نهائيا. Portiamo di là. هنا خوتي انا دقت معاكم بنين، ما بقاش جبلي. هو ثاني غيطيح. علاش دير الحام؟ Quello lì perle, metti quello lì formaggio. No no no. هادي هاد القضية ديال ال restaurant ها انتم ما تقطريش محترف. ها انت اختي حنا شاركنا معكم بالكوكش في دارنا وشاركنا درنا معكم فيديو، وبغيت نحيي الاجواء. وعرفتي كنبقى نقول الدراري راه باغا ندير الرفيسه ان شاء الله، غنصايب هاد الخطرة ونجي نديرها بالليل، واخا ناكلها بالليل ماشي مشكل، ما عنديش مشكل. المعدة راه ضرتني، كاينه كاين معلوق، هادشي اللي كاين. ونتمنى تجربوه، جربوه خوتي وردوا عليا. غزال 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 غزال. دابا كاين البرد هذا مزيان مزيان مع البرد كيجي زوين. انا خوتي زدت شوية الزبدة، اللي بغى يجيب الزبدة واللي بغى يدير يزيد الحليب. ها انتوما وشريو سالم راه صحي، راه ما ديروش ليه شريو السونطرال خوتي، راه واخا ما ديروش ليه الاشارة ولا ما معليش مع مساكن نعاونوهم في الحليب ماشي مشكل. صافي وهنا غتخلطوه هكا صافي وغادي تاكلوه. وشكرا وبصحتكم وجربوه اخوتي. الهربه واعر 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 واعر، ما نقولش لكم. انتم انا كناكل هنايا، جنا زليف ديالنا وجنا هنايا واعر الهربه صراحة تقال الهربه، ولكن راه بنين. جربوه جربوه وردوا عليا. حتى انتهيت كتقال سالي شنو حتى انتهيت؟ ايوا انا راه قارية الفصحى العربي العربي. واعر خوتي، جربوا اقسم بالله انا كناكل وقلت غنقولها لكم. اي جربوا غزال.